السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شباب، لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا مزيان. دونك اليوم غنشوفوا لا كوريكسيون ديال الكونترول الثاني. دونك هاد الكونترول ديال سنة 2019 2020 يعني السنة الماضية. هذا بالنسبة للتروازيام يعني كوريج الثالثة اعدادي. من طبيعة الحال الكونترول ديال الماط كما كتشوفوا. دونك اول حاجة دائما لو نو اي لو برينون والرقم ديالي ما ننساش. ونبدا على بركة الله، كنتوكل على الله اول شيء، ثم كنبدا نقرا لي كيسيون وكنجاوب على داك الشيء ديال لي كيسيون اللي عرفت. دونك ليكزارسيس الاول عليه 8 النقاط. اولا كومباري لي نومبر سويفون. عندنا هاد الاعداد هادي خصني نقارنها وكنعرفوا كيفاش نديروا المقارنه. حنا غنشوفوا داكشي اون ديتاي. دونك هادو هما لي كيسيون. انا غادي نخلي لكم الكونترول في صندوق الوصف، نخليكم اللين ديالو، دخلوا ليه خذوه خدموه وديك الساعه عاد تجيو تشوفوا لا كوريكسيون. دونك من طبيعه الحال من بعد ما خدمتوا الكونترول غتلقاو مجموعه من الصعوبات هي اللي غادي نحلوها الان ان شاء الله تبارك وتعالى في هذا التصحيح. دونك اولا لا كيسيون الاول، هذا لا كيسيون الاول كومباري. اش غادي نكومباري؟ 7 sur 3 اي 5 sur 6. باش نكومباري كندير لا سوستراكسيون، يعني 7 على 3 غادي نقص منها 5 على 6. إلا لقيت الريزولتا سوا بغيت نديرها سيبيريور ا 0 سوا انفيريور ا 0. دونك إلا لقيتها سيبيريور ا 0، دونك إلا لقيت الريزولتا سيبيريور ا 0 يعني راه هذا كبر من هذا. إلا لقيتها انفيريور ا 0 يعني راه هذا كبر من هذا، لأن هذا راه نيجاتيف. دونك إلا هذا كان كبر من هذا الريزولتا تكون نيجاتيف. دونك أول حاجة غادي ندير هي نوحد المقامات. عندي هنا 3 وهنا 6. إذا العامل المشترك العدد المشترك بين 3 و 6 هو 6. دونك غادي نضرب هنا في جوج وغادي نضرب هنا في جوج. سي كلاغ. والريزولتا تولي على هذا الشكل. دونك هي 14 sur 6 moins 5 sur 6. دونك هي 14 moins 5 sur 6. دونك هي 9 sur 6. دونك الريزولتا 9 sur 6 هي 3 sur 2. 3 sur 2 supérieur à 0. Donc le résultat supérieur à 0. Donc 7 sur 3 est supérieur à 5 sur 6. هذه la justification اللي درنا هنا. سي كلير، لأن هنا قال لك جوستيفي تا ريبونس. لا جوستيفيكاسيون هي هادشي. داكور، ندوزو للتالية. دونك دائما ملي يعطيني لا كومباريزون كندير لا سوستراكسيون. صافي، أي عدد عطاني لا كومباريزون ديالو كندير لا سوستراكسيون. هنا قال لي كومباري 3 racine de 7 moins عفوا اي 7 racine 3، يعني 3 جذر 7 و 7 جذر 3. ندير لهم لا كومباريزون. باش ندير لهم لا كومباريزون عندي 3 racine 7 ناقص 7 racine 3. لكن انا ما نقدرش نحسب هاد لي راسين. دونك هادشي غندير هادي او كاري وغادي ندير هادي او كاري. دونك درت هادي او كاري غتولي 3 او كاري، تكتب بهذا الشكل، فوا racine de 7 au carré racine de 7 moins 7 au carré racine de 3 au carré. Donc le résultat 3 au carré هي 9 fois racine de 7 au carré هي 9 fois 7. هذا عاد تمشي للغاسين مع 2 وموان هنا 7 au carré هي 49 وغاسين ديال غاسين 3 او كاري هي 3. دونك هي 49 في 3. دونك كيما كتشوفوا هاد العدد 7 في 9 راه هو 63 ناقص 49 في 7. اذا باينه هاد الريزولتا هادي راه سيبيريور هادي. دونك هادي تكون انفيريور ا 0. وبما ان هاد الريزولتا انفيريور ا 0 يعني راه هاد العدد هذا راه كبر صغر من هذا. دونك صغر يعني لأن هذا نيجاتيف والريزولتا خرجت نيجاتيف انفيريور 0. دونك راه هذا كبر. دونك 7 غاسين دو 3 اي سيبيريور، ولا باش نحافظوا على داك الترتيب. دونك هنا عندنا 7 غاسين دو 3 و 3 غاسين دو ديال 7. نديرو لا كومباريزون. دونك هادي انفيريور ا هادي. كلير، هاد الاولى صغر من الثانيه. ديال لا كومباريزون وهذه هي لا جوستيفيكاسيون.
تري بيان مزيان. ندوزو الثانية. لا كيسيون الثاني. الكيسيون الثاني شنو عندنا فيه؟ ديدويغ لا كومباريزون دو. دونك عندنا 7 على 3 زائد غاسين دو 5 اي 5 على 6 بلس غاسين دو 5. دونك ملي تيقول لي ديدويغ لا كومباريزون ديال جوج الاعداد، معناه يعني استنتج ليا طريقه المقارنه ديال العددين. دونك انا عندي هذا العدد هذا هنا هو هنا، اذا بما ان هذا العدد هو نفسه فغادي نقارن فقط انا 7 على 3 اي 5 على 6. وديجا قارناهم في السؤال الاول، لقينا ان 7 على 3 كبار من 5 على 6. لاحظتوا ان هذا كيتعلق بالاول. مزيان. ندوزو لا كومباريزون الثانيه. عندي لا غاسين ديال 3 7 بلس 1 اي لا غاسين ديال 7 3 بلس 1. اش كتلاحظوا؟ هذا هو العدد اللي درنا ليه قبيله الكومباريزون مع هذا. واضح؟ وشكون اللي لقينا كبر؟ لقينا هذا لقيناه صغر من هذا، ياك؟ دونك انا باش غادي نكومباري فقط هاد الاعداد اللي درت لهم قبيله الكومباريزون، يعني هذا وهذا. سي كلير؟ دونك قبيله شنو لقينا؟ لقينا 3 غاسين 7 صغر من 7 غاسين 3. دونك هادشي اللي غيكون 3 غاسين 7 انفيريور ا 7 غاسين 3. دونك هادي هي لا كومباريزون ديال هاد العدد. تري بيان. دابا عطاني عدد واحد اخر 3 على 7 اي 6 سور 5. دونك هادو باش ندير لهم لا كومباريزون. دونك هنا نحاول نوحد هاد المقام. دونك عندي هنا 3 وهنا 6، غادي نضرب هنا في جوج ونضرب هنا في جوج. شنو غتولي عندي 6 على 14 و 6 على 5. دونك راه واضح شكون اللي كبر. هذا كبر. دونك 6 سور 14 est inférieur à 6 sur 5. Voilà. Très bien. دونك هكا نكونو سالينا هاد لوبيراسيون هادي وندوزو اوبيراسيون وحده اخرى. Très bien. Donc, nous allons comparer 3 racines de 7 fois moins 2 exposant 5 et 7 racines de 3 fois moins 2 racines de 5. دونك كما كتلاحظوا هذا العدد هذا هو نفسه هو هذا. دونك فقط انا غادي ندير لا كومباريزون ديال هادو. لكن انتبهوا معايا، هنا كاين واحد الفخ. هذا عنده سين نيجاتيف والبويسونس امبير. دونك الريزولتا هنا كي غتكون موان. حتى هذا الريزولتا ديالو غتكون موان. قبيله شنو كان عندنا؟ قبيله لقينا 3 غاسين 7 صغر من 7 غاسين 3. دابا العكس غيولي هاد 7 غاسين دو 3 انفيريور ا 3 غاسين دو 7. علاش؟ لانه ولا نيجاتيف وهذا كان هو الكبير. دونك العدد اللي كيكون نيجاتيف كيكون كبير وكتكون عنده لو سين موان كيكون هو اللي صغير في لي نومبر غولاتيف. في لي نومبر غولاتيف نيجاتيف. تري بيان. دابا ندوزو دونك ندوزو لا كيسيون 3. soit x et y deux nombres réels tels que. دونك عندنا x et y deux nombres réels. عندنا 5x plus 3 racines de 7 égale 5y plus la racine de 7. ياك؟ دونك غندوزو هادي لهنا وندوزو لهادي. دونك هي 5x moins 5y égale 7 racine de 3 moins 3 racine de 7. C'est clair. Donc حنا شنو خصنا نبينو هنا؟ دونك هنا قال لك soit x et y deux nombres réels tels que
دونك كومباري اكس ايكغيك. دونك باش نكومباري اكس ايكغيك خصنا نخرج اكس ايكغيك بعدا من هاد ليكسبرسيون هذا. دونك حنا شنو لقينا قبيلات هادو؟ دونك لقينا ان 7 اكس 7 غاسين دو 3 موان 3 غاسين دو، لقينا سيبيريور ا 0. دونك 5 اكس موان 5 ايكغيك كيساوي هادشي، وبالتالي فإن هاد 5 اكس موان 5 ايكغيك حتى هو غيكون سيبيريور ا 0، لأن هاد ليكسبرسيون هذا راه سيبيريور ا 0 هذا كيساوي هذا. دونك إلا قسمنا على 5 غتبقى لنا اكس موان ايكغيك اكس موان ايكغيك سيبيريور ا 0. دونك قسمنا كلشي على 5 نقسمو ثاني على 5، دونك 0 على 5 هي 5. دونك اكس سيبيريور ا ندوزو ايكغيك الجهه الاخرى تولي اكس سيبيريور ا ايكغيك. دونك حنا درنا لا كومباريزون ديال اكس و ايكغيك لقينا اكس سيبيريور ا ايكغيك. مزيان تري بيان. ندوزو دابا à la question ou bien l'exercice de soit A, B, C, 3 nombres réels tels que A compris entre 2 et 4, B moins 3 moins 1, ou 2C moins 1 compris entre 5 et 9. Donc, أول حاجة montrer que donc عندنا حنا 2C moins 1 inférieur à 9 et supérieur ou égal à 5. Vous allez montrer que C est inférieur à 5 et supérieur ou égal à 3. Donc اش غادي ندير؟ غادي ندير التأطير ديال هذه. سي كلير؟ دونك انا باش نلقى خصني نخرج السي من هاد ليكسبرسيون. دونك انا عندي 2C moins 1 inférieur à 9 inférieur égal à 9 et supérieur égal à 5. دونك اول حاجه شنو غندير؟ خصني نحيد الواحد من هنا. دونك شنو غندير؟ غندير زائد واحد تولي 5 زائد واحد انفيريور ا 2 سي ناقص واحد زائد واحد انفيريور ايكال ا 9 زائد واحد. دونك زائد واحد هنا ماشي 6. دونك 5 زائد واحد هي 6 اي انفيريور ا 2 سي غنمشي لنا ناقص واحد مع زائد واحد وتبقى 2 سي انفيريور ايكال ا 9 بلس 1 هي 10. دونك انفيريور ايكال ا 10. دونك باش نحيد هاد الجوج غادي نقسم كلشي على جوج، نقسم هنا على جوج ونقسم هنا على جوج ونقسم هنا على جوج. دونك 6 على جوج هي 3 اي تانفيريور جوج على جوج سي على جوج شي جوج تبقى لنا سي اي تانفيريور ا 10 على جوج هي 5. دونك هذا هو التأطير اللي كنسميوه لونكادرومون. واضح؟ دونك حنا لقينا سي كومبري اونتر 5 اي 3. داكور؟ تري بيان. Ensuite, encadrer 1 sur C. Donc, nous avons l'expression de C. On va l'encadrement de 1 sur C. Donc, pour encadrer 1 sur C, nous avons le مقلوب. Donc, on a dit 1 على هذا العدد. nous avons le مقلوب. Donc, غتولي هنا 1 sur 5 est inférieur à est inférieur à C. و C est inférieur à 1 sur 3. قلبنا ملي كنقسمو على واحد ولا واحد كنقسمو على العدد تنقلبو. واضح؟ تري بيان. دونك حنا دابا سالينا لونكادرومون ديال هادي ندوزو ل A بلس B. دونك لاحظ قالك لونكادرومون ديال A بلس B. عندك ليكسبرسيون ديال A هو هذا وعندك ليكسبرسيون ديال B هو هذا. واخا نكتبوهم عندنا 2 A 4. دونك هذا هو لونكادرومون ديال A. l'encadrement ديال B هو هذا B moins 1 وقال لك encadrer A plus B. دونك شنو غدير؟ عندك هنا A دير A plus B inférieur A شحال هي 4 و B شحال هي زائد 1. إذا عندنا هنا ناقص تولي هي ناقص 1 supérieur ou égal. هنا عندنا في A جوج وفي B ناقص 3 دونك هي ناقص 3. إذا دونك جوج ناقص 3 هي ناقص 1 و A بلس B انفيريور ايكال 4 ناقص 1 هي 3. دونك ناقص 1 est inférieur à A plus B و A plus B est inférieur à 3. دونك هذا هو l'encadrement ديال A plus B. encadrer moins B. دابا هذه هي B وطلب مني هو encadrer moins B. دونك باش encadrer moins B
خصني نضرب في واحد الموان زان. دونك الا ضربت في موان زان كنقلب هاد الاعداد هادو اللي هنا، ديما الا ضربت في اشاره سالبه كنقلب هاد الاعداد، خصني نجيبو هنا ولا نجيبو هنا. علاش؟ لاني غادي نضرب في عدد سالب. دونك شنو غتولي؟ موان في موان غتولي هي بلس 1 هي 1 est inférieur égal moins fois b هي moins b est inférieur égal moins fois moins donc هي 3. دونك راه باينه لوجيكمون 1 est inférieur à moins b est inférieur à 3. مزيان اسيدي. ندوزو l'encadrement ديال a fois b. a fois b. دونك عندي l'expression ديال a هو هذا وعندي l'expression ديال b هو هذا. دونك a fois b est inférieur à 4 بالنسبة ل a عندها 4 و b عندها moins 1 fois moins 1 est supérieur à 2 fois b اللي عندها moins 3. Donc 2 fois moins 3 c'est moins 6 est inférieur à a fois b اللي هي ab est inférieur 4 fois moins 1 هي moins 4. Donc moins 6 est inférieur à ab est inférieur à moins 4. Donc هذا هو l'encadrement ديال a fois b. Très bien. دوزو l'encadrement ديال a sur c. Donc عندي a هي هادي و c هي هادي. سمح. Donc l'encadrement de a sur c عندي a sur c نكتب a بعدا هي الأولى. Donc a هي 2 est inférieur à a est inférieur à 4. حنا بغينا a sur c. Donc c عندها 5 وعندها عفوا ما عندهاش 5. سي هي الاكسبرسيون اللي كنا لقينا قبيلات هنا، ما غاديش نخدمو بهذا. دونك لان هادي 2 سي موان 1 ماشي سي. فوالا دونك اش نحيدو هادي كنا لقيناها. لقينا سي لقينا سي كومبري اونتر 3 و 5. 3 و 5 عقلوا معايا. دونك هنا تكون سور 3 وهنا سي وهنا سور 5. دونك 2 sur 3 est inférieur à AC est inférieur à 4 sur 5. هذا هو l'encadrement ديال A sur C. وهكا كنكونو سالينا لابارتي الاولى ديال لي كالكول باش ندوزو لا جيومتري. باش ما نطولش عليكم الفيديو نخليوه حتى الفيديو واحد اخر. والسلام عليكم ورحمه الله. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع جميع الاصدقاء ديالكم باش كلشي ان شاء الله يستافد.